شركة المحاصة هي شركة غير معدة للاطلاع على الغير، وهي من شركات الأشخاص اللي بتتكون من شريكين على الأقل، وبيتم تقسيم الأرباح والخسائر فيها حسب عقد الشركة. لتعرفوا كل شيء بيتعلق بشركة المحاصة وخصائصها وحتى أحكام تحول شركة المحاصة لشركة فعلية، خليكم معنا لبعد الفاصل. معكم المحامي نضال حمصي. شركة المحاصة حسب قانون الشركات هي شركة تعقد بين شخصين أو أكثر، ليست معدة للاطلاع الغير عليها، وينحصر كيانها بين المتعاقدين، ويمارس أعمالها شريك ظاهر يتعامل مع الغير، وليس لشركة المحاصة شخصية اعتبارية، ولا تخضع لمعاملات الشهر المفروضة على الشركات الأخرى. ومعنى هالكلام أنه شركة المحاصة هي شركة مستترة وما لها عنوان تجاري تظهر فيه وتتعامل فيه مع الغير. يعني ممكن انه يكون اسمها ألبسة سامر مثلا او سوبر ماركت عبيد، وكمان الشركة ما لها شخصية اعتبارية مستقلة، بالاضافة لانه ما لها ذمة مالية خاصة مستقلة، والتعامل مع الغير بيكون باسم احد الشركاء وما بيوقع باسم الشركة. وممكن تكون الشركة مختصة بعمل أو أكثر، وممكن أنها تكون شركة مدنية مختصة بموضوع الزراعة أو تجارية. ومعنى أن شركة شخصية هي لأنها بتقوم على الاعتبار الشخصي للشركاء، ونتيجة الشيء بيكون له آثار هامة من أنه إذا توفى أحد الشركاء أو أفلس أو فقد الأهلية القانونية فهون بينحل عقد الشركة، وخصوصي إذا كانت شخصية الشريك هي الباعث الأساسي لقيام الشركة. كمان من غير الممكن أنه تباع حصص الشريك بالشركة إلا برضاء جميع الشركاء، وكل هذا حسب القانون إلا إذا طبعا نص عقد الشركة على خلاف ذلك، فعندها تطبق أحكام العقد اللي متفقين عليه بالشركة. وتطبيقات هالنوع من الشركات بيكون غالبا على المشاريع الصغيرة الأجال، وبتلاحظوا إنها منتشرة بشكل كبير نتيجة إنها بسيطة وما بتحتاج لأي شكل من أشكال الشهر، بتضل مجهولة عن الغير. يعني بسبب أنه شخصية بقية الشركاء بتضل مجهولة، فممكن أنه يلجأ لهي الشركة أي شخص ممكن أنه يرغب بإخفاء اسمه عن العامة من خلال التعاقد للقيام بعمل معين. ومن التطبيقات العملية كمان للشركات المحاصة أنه بيتم اللجوء لهالنوع من الشركات للتأجير من الباطن لمالك الفروغ بمحل تجاري، طبعا من ناحية أو لتفادي الإخلاء في حال رفع الدعوى إخلاء لعلة تأجير الغير من قبل المالك على المستأجر الأساسي. بس طبعا لتفادي الإخلاء في شروط لازم تتوافر بعقد الشركة، وهلا حاليا نحن ما لنا بصدد الحديث عنها بهذا الفيديو. لنحكي عن خصائص شركة المحاصة بداية، هي شركة ذات طابع مستتر، ومعناه أنه هي غير معدة للاطلاع الغير عليها، وبيمارس أعمال الشركة شريك ظاهر بيتعامل مع الغير، بس مع هيك ما في شيء بيمنع من علم الغير بوجود الشركة، أو ممكن الشركاء يوثقوا عقد الشركة عند كاتب العدل، وممكن أنه يعطوا نسخة من عقد الشركة لأحد المتعاملين مع الشريك الظاهر المتعاقد مع الغير، ما دام ما صدر من الشركة أي عمل بيبرز الشخصية المستقلة للشركة عن شخصية الشركاء. أما إذا قام الشركاء بتوقيع عن الشركة بعنوان الشركة أو التصرف باسمها، يعني أظهروا الشخصية الاعتبارية للشركة، فهون بنكون أمام شركة تضامن قامت بأعمالها قبل شهرها فاعتبرت باطلة، وبتصير شركة المحاصة شركة فعلية، ومسؤولية الشركاء فيها تضامنية عن ديون الشركة أو عن ظهور الشركة للغير بهي الصفة، والقيام بالتعاملات باسم الشركة مو باسم الشريك الظاهر. والخاصية الثانية لشركة المحاصة هي انتفاء الشخصية الاعتبارية، ونص قانون الشركات على أنه ليس لشركة المحاصة شخصية اعتبارية ولا تخضع لمعاملات الشهر المفروضة على الشركات. وهالشي بيميز هالنوع من الشركات عن بقية الشركات الثانية يلي بتطلب تأسيسها عمليات شهر. ومن نتائج الخاصية أنه الشركة ما لها بيكون اسم تجاري أو عنوان أو ذمة مالية مستقلة عن ذمم الشركاء، كمان ما لها جنسية خاصة فيها، وما بيلزمها بالتسجيل في سجل الشركات أو حتى أنها تمسك دفاتر تجارية. وآخر خصائص الشركة هي أنها بتقوم على الاعتبار الشخصي للشركاء، وأساسها الثقة المتبادلة بيناتهم. ومن نتائج هالخاصية أنه مثل ما حكينا ما بصير تداول الحصص بالشركة إلا بموافقة جميع الشركاء كمان اللي موجودين. بالإضافة إلى كمان بتنتهي الشركة عند وفاة أحد الشركاء إلا إذا نص العقد على استمرار الشركة رغم وفاته أو انسحاب أحد الشركاء، فهون بتطبق الشروط المنصوص عليها بالعقد. طريقة إثبات شركة المحاصة بتم بجميع طرق الإثبات المقبولة في المواد التجارية، طبعا إذا كان موضوعها تجاري،
وبطرق الإثبات المدنية إذا كان موضوعها مدني. فإذا كان موضوعها تجاري لهالشركة فعندها ممكن إثباتها بجميع طرق الإثبات، ومن ضمنها طبعا بتكون البينة الشخصية مثل الشهود والقرائن. أما إذا كان موضوع الشركة له طابع مدني فهون إجباري نحن بحاجة لدليل كتابي حسب ما بنص قانون المدني. طبعا تقدير نوع الشركة بيرجع لمحكمة الموضوع، وبالتطبيق العملي لعقود الشركات المحاصة بيلزم الشريك فيها عند إبرام العقد بتقديم حصة نقدية أو عينية، عقار مثلا، أو تقديم ممكن عمله وخبرته. وطبعا عقد الشركة هو اللي بحدد طريقة تقديم الحصص وكيفية تقسيمها أو إعادتها بعد انتهاء طبعا مدة العقد. يعني مثلا ممكن أحد الشركاء بيقدم عقاره أو بيقدم عقار بيملكه وبيشترط استعادة العقار عند انتهاء مدة العقد. وهون بتبرز أهمية القصوى لصحة صياغة عقد شركة المحاصة من ناحية ضمان الحقوق للشركاء، وعدم إغفال أي ثغرة أو أمر دون النص عليه أو ذكره طبعا بنص العقد. طبعا عقد الشركة بحدد مدة الشركة، وأي شريك هو يلي بيكون له حق الإدارة والتعامل مع الغير باسمه، ونسبة توزيع الأرباح والخسائر، وموعدها، وشروط حل الخلافات والالتزامات والمسؤوليات اللي بتكون مترتبة على كل شريك، وطريقة إجراء الحساب الختامي عند انتهاء الشركة، لأنه هي بتكون شركة المحاصة ما بتخضع لأحكام التصفية مثل ما بتتم على بقية الشركات، وما بتنطبق عليها أحكام التقادم الخمسي. وبتكون الدعاوي يلي بيرفعها ممكن الغير على من تعامل معه من الشركاء خاضعة للتقادم الطويل اللي هو 10 سنوات إذا كان طبعا موضوع الشركة تجاري، و15 سنة إذا كان موضوع الشركة مدني. وهيك بنكون حكينا عن شركة المحاصة. كان معكم المحامي نضال الحمصي. ما تنسوا تدعمونا بشير ولايك، وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوا كمان تضغطوا على زر الإعجاب، وأهم شيء إذا مو مشتركين طبعا بالقناة لازم تشتركوا وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد. شكرا لكم.